أحبائنا المشاهدين، بنرحب بيكم وأولى حلقات برنامج نتغير من مجد إلى مجد. فكر الرب اللي عايزه لينا إن احنا نتغير من أعماقنا ومن جوانا من مجد إلى مجد، لكن في حاجات كتيرة قوي بتعوقنا ما بنبقاش عارفين نتعامل معاها إزاي، لكن عايزين نتغير. البرنامج ده الرب هيتكلم فيه لقلوبنا إزاي نتغير من مجد إلى مجد. يسعدنا ويشرفنا يكون موجود معانا في اللقاء ده وفي البرنامج دوت في الحلقات اللي جاية ضيفة عزيزة علينا جدا، وهي بيتي ميتشل. الرب اداها تأسس خدمة اسمها جود ساماريتان مينستريز، خدمة السامري الصالح في أوريجون في أمريكا. والخدمة دي بقى لها أكتر من 30 سنة لأكتر من 30 دولة، وقد إيه الرب استخدمها سبب بركة لناس كتير جدا حول العالم. Mama Betty would like to welcome you in the program, and for me it's a dream coming true that we do these episodes. Amen. And we always want to change, but we don't know how to change. And we always pray that we need to change from glory to glory, but there are lots of obstacles that are hindering us from changing. So this program might answer some of these questions. So we welcome you in the program. The Lord has desired for me to share with you something very, very important. I want you to listen. Hear what happened. الرب عايز يتكلم ليكم بعمق غير عادي في البرنامج دوت، أنا عايزاكم تنصتوا وتسمعوا لكل حاجة هتتقال في البرنامج دوت، وده هحكي لكم إيه اللي حصل. In 1976, I went to Iraq. في سنة 76 أنا رحت العراق. I was there to study biblical archaeological sites. أنا كنت هناك عشان أزور المواقع المسيحية على الطبيعة. I went to Mosul, ورحت الموصل where ancient Nineveh once stood. مكان نينوى القديمة ما كانت. And the ancient walls of Nineveh are still there. وحوائط نينوى القديمة لسه كانت موجودة وقتها. They are 12 kilometers long. طولهم 12 كيلومتر. I climbed up on top of the walls. أنا تسلقت وطلعت فوق الحوائط ديت. And I looked out and there were children playing. بصيت لقيت في أطفال كده On these بتلعب. high walls, there were children up there playing, carrying their books. ولقيت على الحوائط دي عريضة جدا، فلقيت أطفال فوق الحوائط ديت بتلعب مع بعض وماسكين كتب. Suddenly the Lord interrupted me. فجأة الرب زي ما يكون قاطعني. He interrupted me completely. الرب فجأة قاطعني كده فجأة. And he said to me, "Do you see these children?" الرب قال لها أنت شايفة الأطفال دول؟ And I said, "Yes, Lord." قالت له أيوة يا رب. He said, "Here are the children. Where are the teachers?" الرب قال لها هم الأطفال، أين المعلمين؟ I was a public school teacher in the United States. أنا ساعتها كنت مدرسة في مدرسة حكومية في الولايات المتحدة. He said to me, "I want you to go home and quit your teaching job and teach nothing but my kingdom." الرب قال لها أنا عايزك لما ترجعي تستقيلي من وظيفة التدريس بتاعتك وما تدرسيش حاجة غير ملكوتي، ملكوت الله. I said, "My husband will never agree." راحت هي قالت للرب لا أنا جوزي مش هيوافق. He said, "I will take care of that." والرب قال لها أنا هاخد بالي من ده. I said, "All right, I will do it." فهي قالت للرب حاضر يا رب أنا هعمل كده. 3 days later, I was at Erbil. بعد 3 أيام رحت أربيل. And as I'm walking on the ancient site, which is still inhabited, وأنا كنت ماشية على الجزء القديم وهو لسه واخدينه. I came upon a great pile of rubbish and buildings that were being torn down. رحت الحتة كده زي زبالة وبقايا من مباني اتكسرت واتهدمت. There was a little child كان في طفلة in the صغيرة. midst of the rubble who carried a little sack in her hand. طفلة صغيرة شايلة كيس كده صغير قوي في ايديها وواقفة فوق الزبالة. She was looking for something worth saving. بتبص جوه التراش بتدور على أي حاجة ليها قيمة إن هي تخبيها أو تاخدها معاها يعني. The Lord spoke to me a second time. الرب اتكلم ليا مرة أخرى. He said, "Do you see this child?" والرب قال أنت شايفة الطفلة دي؟ I said, "Yes, Lord." قالت له أيوة يا رب أنا شايفاها. He said, "In all of the debris of history, they have lost what is important." فالرب قال لها في كل حطام التاريخ، في كل البقايا بتاعت التاريخ الناس بتدور على شيء مهم.
This is who you will teach. ده اللي انت هتعلميه. I came home. رجعت بيتي. My husband said, you must do this. جوزي قال لي انت لازم تعملي كده. I said to the Lord, why me? What is this? رحت قالت لرب هو اشمعنى انا يعني ايه رب اللي انت بتقوله لي Who am ده؟ I? What هو is انا مين this? اصلا؟ ايه اللي انت بتقوله لي ده يا رب؟ He said, it's not about you. فرب قال لها الموضوع مش ليه علاقة بيكي انت. It's about the prophet Jonah. الموضوع ليه علاقة بالنبي يونان. When I asked him if he had the right to be angry, الرب سأل يونان وقال له هل انت معاك حق انك تكون غضبان؟ في القصة بتاعت يونان الرب سأله انت من حقك تكون غضبان؟ and Jonah said, I have every right to be angry. يونان قال له ايوه انا معايا كل الحق ان انا اكون غضبان. And God said, in some words, he said, what do you want me to be? What kind of a God we want? What kind of a God do you want, Jonah? What kind of a God do we want? والرب سأل يونان كأنه بيسأله بين السطور بيقول له أي إله أنت عايزه؟ إيه نوع الإله اللي أنت عايزه؟ والرب بيسأل كل واحد فينا النهاردة هو إيه الإله اللي أنت عايزه؟ شكله إيه الإله ده؟ Am I not to feel sorry for so many people that do not know their right hand from their left hand, let alone all the animals? فالرب بيقول لي يونان يعني انت مش عايزني احزن على الشعب والناس الكتيره ديت اللي مش عارفين يمينهم من شمالهم ومساقين كالغنم ومش عارفين هم رايحين فين. Jonah did not answer the question. The book comes to an end. يونان ما ردش على السؤال اللي الرب سأله ده والموضوع سفر يونان اتختم ساعتها خلص. So the Lord spoke to me and he said, you showed up. فالرب بيقول لها ساعتها كان بيتكلم ليها بيقول لها انت ظهرتي. You looked out and you felt sorry for them. انت كنتي متاحة انت بصيتي وانت حسيتي بالأسى على الأطفال ديت. And so you are chosen to do this work. عشان كده أنا اخترتك عشان تعملي الخدمة ديت. When I went home and began to work and teach at home, because that's where I lived, I still remembered all of those Arab children, and I still remembered the whole Arab world because I've traveled in the Arab world a great deal. بتقول بعد ما رجعت بيتي ابتديت الخدمة من بيتي لأنه ما عنديش مكان غير كده ابتديت أعلم من بيتي. لكن كنت طول الوقت بفتكر صورة الأطفال العرب دول اللي أنا شفتهم علشان أنا بحب الوطن العربي وسافرت هناك كتير جدا. And for many years I said, Lord, I want to speak to the people of Iraq. والسنين طويلة أنا كنت بقول لرب يا رب أنا عايزة أتكلم للناس اللي في العراق عايزة أوصل لهم. I want to give them hope. عايزة أديهم أمل ورجاء. I want to tell them that the Lord has done something very important. عايزة أقول لهم إن الرب عمل علشانكم حاجة مهمة جدا. But how do you speak to all of Iraq? How do you speak to the Arab world? إزاي توصل للعراق؟ إزاي تكلم الوطن العربي؟ So many years passed. سنين طويلة عدت. And here we are. وأدينا هنا. And God has arranged that we talk. والرب رتب التصوير دوت عشان نتكلم. When I started the work, people said, well, what do you call this? ولما ابتدت الخدمة الناس قالوا لها أنت بتسمي ده إيه؟ And I went to the Lord and I said, what do we call it? فهي راحت سألت الرب قالت له أنا هسمي الخدمة دي إيه؟ هقول الخدمة دي اسمها إيه؟ He said, I will tell you 3 months from now. الرب قالها بعد 3 شهور أنا هقول لك تسمي الخدمة إيه. And so 3 months from then, he told me Good Samaritan Ministries. وبعد 3 شهور الرب رد عليا وقال لي هتسمي الخدمة خدمة السامري الصالح. Most of the world knows about the Samaritan. معظم العالم بيسمع عن قصة السامري. They know that it's considered he was a good Samaritan. He did things to help. والقصة دي موجودة في الكتاب المقدس عن السامري دوت بيسموه السامري الصالح عشان هو عمل حاجة كويسة وساعد حد آخر. If you looked at the parable of the Good Samaritan, لو بصيت على مثل السامري الصالح
The Samaritan was hated by the biblical people. He was hated by the Jewish people. This is the truth. الحقيقة إنه السامري ده كان مكروه من الناس رجال الدين ورجال الدين اليهود، هو كان مكروه منهم، دي الحقيقة. They avoided him and would have nothing to do with him. No conversation, nothing. هم كانوا بيتجنبوه، ما فيش أي حوار ولا حديث بينهم، ما فيش أي كلام بينهم. But one day he was on a journey between Jerusalem and Jericho. لكن في مرة كان في رحلة ما بين أورشليم لأريحة. And he came upon a man who was lying beside the road, beaten and half dead. وهو عدى لقى شخص مضروب ومتعور ومرمي ما بين حي وميت. And it was a Jewish man. وكان راجل يهودي. Now before he came, وقبل ما هو يعدي جنبه 2 religious Jewish people walked by him. 2 من القادة الدينيين اليهود عدوا جنبه. They looked بصوا and they walked on by. ومشوا سابوه. But the Samaritan came along and looked at the man as someone that God had created. لكن السامري عدى جنبه وبص عليه، حتى لو هو يهودي بص عليه على إنه شخص الله خلقه. He did not look at the man as a Jew ما بصلوش على إنه يهودي or a non-Jew. ولا غير يهودي. He looked at a man هو بص على الرجل كشخص lying in the road half dead. بيرقد على الطريق ما بين حي وميت. You see, religion often walks by, but someone has to stop. التدين بيعدي، الدين بيعدي جنبينا، لكن في حد لازم يتوقف ويعطي. So he lifted the man onto his donkey. هو حمله وحطه على الحمار بتاعته، على الدابة بتاعته. After he had dressed his wounds with oil and wine. بعد وصب على الجروح بتاعته زيت وخمر علشان التعوير تخف. And he took the man to an inn. وخده إلى فندق. And he told the innkeeper to take care of him. وقال لصاحب الفندق خد بالك منه واداله فلوس. Now he paid the innkeeper. دفع لصاحب الفندق. But he said something very funny to the innkeeper. لكن قال له حاجة مضحكة. If it costs any more, I will pay the rest when I come again. قال له حاجة شكلها ساذجة أو مضحكة، قال له ساب له الفلوس دي وقال له مهما أنفقت فعند رجوعي أوفيك، لما أرجع لك تاني هديك بقية الفلوس اللي أنت صرفتها عليه. This is a Samaritan. وهذا هو السامري الصالح. It's not an ethnic group. مش مجموعة عرقية. It's not any ethnicity. It is a human being. مش أي مجموعة عرقية، لكنه شخص إنسان. Sometimes hated by others. يمكن مكروه من آخرين. Not understood. مش مفهوم. But the man shows mercy. لكن هذا الشخص أظهر رحمة. Can you imagine the innkeeper could charge the man anything? خلونا نتخيل مع بعض إن صاحب الفندق ممكن يكلفه أي مبلغ، يقول له رقم كبير جدا أكتر من اللي هو صرفه. And the man was willing to pay it all. والراجل كان عنده الرغبة إنه يدفع كل الثمن. And then Bettie will stop at a short break for the people to think about it and we'll come back. أحباء المشاهدين، مع الفكرة دي أسيبكم فاصل قصير ونرجع نكمل حلقتنا مع حضراتكم. خليكم معانا. شكرا لمتابعتك لهذا البرنامج الذي سيساعدك على الاقتراب من الله ونفسك والآخرين. للحصول على نسخة من هذه الحلقة، أو إذا رغبت في تدعيم قناة الكرمة لكي تستمر في رسالتها القوية، يمكنك الاتصال بنا على رقم 714-709-4300 أو الذهاب إلى موقع القناة www.alkarmatv.com أو إرسال إيميل على info@alkarmatv.com. والرب يبارك.
برحب بكم مرة تانية أحبائنا وأول حلقة من برنامج نتغير من مجد إلى مجد، ومع موضوع حلقتنا النهاردة الرائع وهو God wants to talk to you, God sees and God calls. الرب عايز يتكلم معاك، الرب يرى والرب يدعو. قبل الفاصل اتكلمنا عن قصة السمير الصالح وسبناكم مع سؤال: ماذا لو صاحب الفندق قال للسمير الصالح مبلغ كبير قوي أكتر من اللي هو صرفه؟ كان هيعمل إيه؟ We left the audience with the question: how about if the innkeeper charged more than he spent? The man would still pay the full price, even if the innkeeper cheated. الراجل السمير الصالح كان هيدفع كل المبلغ حتى لو صاحب الفندق خدعه أو كذب عليه يعني في الفلوس، كان هيدفع كل المبلغ. Now, in the meantime, Jesus had been telling this story to a lawyer. وفي نفس الوقت ده رب يسوع كان بيحكي قصة لمحامي. And Jesus ended the story in such a way that he was saying to the man, which man that was right with the man lying in the road? Was it The Levi, the Levite, the priest? Samaritan, the priest? Which one was right? فرب يسوع ساب السؤال ده مع الشخص اللي كان بيحكي معاه قصة وقال له أيهما اللي كان صح؟ مين اللي عمل الحاجة الصح؟ هل هو اللاوي ولا الكاهن ولا السامري؟ You know, the lawyer was very clever. He had a very clever mind. وهو كان شاطر قوي وكان ذكي. But Jesus was very wise. يسوع كان حكيم جدا. And he asked the man to tell him the answer. وقال له هو يرد عليه: أنا عايز أسمع رد منك. Which one was right? Which one gave the right thing? مين فيهم اللي عمل الحاجة الصح؟ And the Jewish lawyer said, the Samaritan. والشخص اليهودي اللي كان بيتكلم مع رب يسوع قال له That answer came السامري. hard. كان صعب عليه جدا الإجابة دي، لكن قال السامري. The Lord wanted me to tell this to you people in Iraq especially. الرب عايزنا أقول الكلام ده ليكم اللي بتسمعوني وخاصة للشعب العراق. You have come through a time of tremendous suffering. انتوا مريتوا بوقت معاناة رهيب جدا في العراق. The voice of mourning, going out, crying out, day after year after time. وصوت الحزن والبكاء والصراخ كان بيسمع في العراق، في كل العراق، يوم بعد شهر بعد سنة بعد مرة طول الوقت. But God is doing something. لكن الرب بيعمل حاجة. He is stopping for you. الرب بيتوقف عندك لأجلك. He is not stopping for you because you are a Shia or you're a Sunni or you're a Christian or you're an Orthodox. He's stopping for you because you are human beings. والرب بيوقف عندك مش عشان انت من السنة ولا الشيعة ولا مسيحي ولا أرثوذكسي، لكن عشان انت إنسان، انت شخص غالي على الرب. When he stops, he comforts. لما الرب بيتوقف عندنا الرب بيريحنا. He makes a difference. بيعمل اختلاف معانا. He does not judge the man in the road and say, you should not have been there. السمير الصالح الكتاب ما بيقولناش ان هو راح يحكم على الراجل اللي كان ملقى على الطريق وقال له انت عملت حاجة غلط، انت ما كانش المفروض He تعدي في does not الطريق say ده. to himself, what were you doing? Why were you traveling alone? Don't you know the road is dangerous? ولا قال له انت ازاي سافرت لوحدك، انت مش عارف ان الطريق ده خطر. الكتاب ما بيقولناش انه قال له كده ابدا. The Lord himself was the Samaritan. الرب نفسه هو السمير الصالح. He was a man who knew God. هو كان رجل بيعرف الله. He knew from God. هو عرف من الله، تعلم من الله. The healing that the Arab world was going to need. الشفاء اللي العالم العربي كله بيحتاجه. He knew in 1976 when he was talking to me the suffering that was going to break out. هو كان عارف في سنة 96 لما كان المعاناة هتبتدي في العراق، هو كان عارف المعاناة اللي هتبتدي في العراق في الوقت ده. I'm not an American, I'm a human being. أنا مش أمريكانية، أنا إنسانة. You're not an Arab, you're a human being. أنت مش شخص عربي، أنت إنسان. And so we need to learn.
that the kingdom of God is not an ethnic group. احنا محتاجين نتعلم ان ملكوت الله مش مجموعة عرقية. Sometimes you are the one lying in the road. احيانا ممكن انت بقى اللي تبقى ملقى على الطريق وتعبان، And they lift you up and they take you to the hospital. ويشيلوك ياخدوك يودوك المستشفى. But do they meet your real needs? لكن هل بيسددوا احتياجك الحقيقي؟ Do they understand why you're lying in the road? هل هم فاهمين انت ليه ملقى على قارعة الطريق؟ Do they understand that God is testing us? هل فاهمين ان الله بيمتحننا؟ When I look at the pain of someone else, when you look at the pain of someone else, will you walk on by because you don't agree with them? هل لو انت مريت على شخص متألم هتعدي وهتسيبه في ألمه وهتسيبه في معاناته بس علشان انت مش بتتفق معاه في الفكر وانت مختلف معاه، هتعدي وتسيبه وتمشي؟ Do you know how many walk by? عارفين كم واحد هيعدي ويمشي ويسيبه تعبان ومتألم؟ Millions would walk by, ملايين هيعدوا ويسيبوه. but I am here to call you to be as a Samaritan. لكن ان انا النهارده موجودة وبتكلم في الحلقة دي عشان ادعوك انك تكون سامري صالح. Do not walk by no matter who is lying in the road. ما تعديش بغض النظر عن مين الملقى على الطريق محتاج مساعدتك ده، مهما كنت بتختلف معاه ما تمرش وتسيبه. Will you pay the full price? هل هتدفع الفاتورة بالكامل لأجله؟ Or should the man and his family pay part of it? ولا هتروح بقى تدور على عيلة الراجل اللي كان على الطريق ملقى وتدور على عيلته يدفعوا جزء من الفاتورة؟ We can help, but will we pay the price? هل ممكن نساعد، يعني ممكن نعدي نساعد، لكن هل مستعدين ندفع الثمن؟ God is not calling you to do good deeds sometimes, الرب مش بيدعونا نعمل شوية أعمال صالحة كده أحيانا، but other times you're too busy. وأحيانا تانية إحنا مشغولين قوي بنفسنا، It's not convenient. الموضوع مش مريح يعني كده. He's not calling us even to good deeds. الرب مش بيدعونا لأعمال صالحة، He's calling us to show compassion. الرب بيدعونا إن إحنا نوري رحمة ومحبة. He is testing us. هو بيمتحننا، He's testing me. بيمتحني. Every day for 32 years, I was out on the road. كل يوم لمدة 32 سنة أنا كنت على الطريق بساعد حد محتاج. Many people thought I was crazy. ناس كتير قالوا دي مجنونة. Is the Lord himself crazy? هل الرب مجنون؟ We are criticizing. Was the Lord crazy? احنا بنقعد ننتقد. هل الرب يسوع كان مجنون؟ Or was he calling us to do his work? أم هو كان بيدعونا إن احنا نعمل شغله؟ I am calling you. أنا بدعوك النهاردة. There are going to be many lessons that come soon. You will see them in a series. هيكون في حلقات كتير من البرنامج فيها دروس كتيرة قوي هنتعلمها مع بعض. You may learn the lesson, you may hear the lesson. Will you do his work? أنت هتسمع وهتتعلم الدرس، لكن السؤال هل هتعمل عمل الرب؟ You will have to decide. أنت لازم تاخد القرار. The Lord himself spoke at Nineveh, at Mosul. He prepared a way for the Arab world to be healed. الرب نفسه اللي كان بيتكلم في نينوى وفي الموصل هو بيعد طريق للعالم العربي لكي يشفى العالم العربي. We can all say, oh, we're victims. احنا كعرب نقول لا، احنا ضحية للظروف والحاجات الصعبة اللي بتحصل. We can blame many people. ونلوم ناس كتير قوي بقى. We can hate. ممكن نكره. Will we do the Lord's work or will we do the man's work? هل هنعمل عمل الله أم عمل الإنسان؟ Did the Lord throw his fist? هل الرب كان بيغضب كده ويعمل بقبضته كده؟ Did the Lord bring out a sword to kill? هل الرب مسك سيف عشان يقتل؟ Or did he bring out a spirit to heal?
أم هو أحضر الروح للشفاء. This is a call to bring out the Spirit to heal. دي دعوة إنك تحضر الروح القدس للشفاء. The Spirit is in you. Do not look around and be afraid that you will be laughed at or killed for doing it. الروح جواك، ما تبصش بقى إن أنا الناس هتبص عليا من بره كده وتضحك عليا، أو حتى ممكن أموت لأجل الدعوة دي. I have a friend who is a Palestinian, ليا صديق فلسطيني and his father was a Muslim and worked in the Hebron area. وبابا كان مسلم لكن كان بيشتغل في المنطقة هيبرو area like Hebron in Palestine. في منطقة حبرون في فلسطين. And one day his father was driving in the car, and he noticed that a car had been in a wreck and had fallen down into a ravine, and there was a family down there, and it was a Jewish family. وهو اكتشف إن في the car was driving from Iraq. Coming from No, Iraq. it was in Palestine. It was in Palestine. اوكي. لكن في عيلة غالبا كانت جاية من العراق والعربية بتاعتها اتكسرت ووقعت وفي زي حاجة حفرة كبيرة وكانوا يهود. He stopped. وقف He got help. وطلب مساعدة. He went down and he saved their lives. هو نزل وأنقذ حياة الأسرة دي. He got them to the hospital. خدهم للمستشفى. That family had a relationship with that man until he died. العلاقة استمرت ما بين العيلة دي والشخص ده لغاية لما مات. فضلوا أصدقاء. That man was a Samaritan. الراجل ده كان سامري صالح. Was he a Muslim? Was he a Jew? Was he a Christian? كان مسلم، كان يهودي، كان مسيحي. He was a man who knew the Lord's work. هو شخص عرف عمل الرب. You know, we have a time of religious confusion. احنا بيبقى عندنا وقت من لخبطة دينية. Each side going like this. I'm right, I'm right, I'm right, I'm right. You're wrong, you're wrong. وكل طرف بيجي يتخانق مع التاني، ده يقول له أنا صح وأنا صح وأنت غلط، ويتخانقوا مع بعض جامد قوي. When Jesus asked you, which one are you? Which one are you? We are closing our episode with this question. الرب يسوع بيسألك أنت أين منهم؟ أنت أنهي واحد؟ أنت السامري الصالح ولا أنت الشخص اللي هيعدي ومش هيقدم مساعدة؟ بشكركم متابعتكم وإلى اللقاء وحلقة قادمة.